عليكم اصدقائي، شلونكم؟ شو اخباركم؟ طبعا اسمي جيوارا من فيديو جديد من سلسلة لعبة الشطرنج او سلسلة لعبة تحدي لعبة الشطرنج. وهم قناعة ابويا على التحدي الثاني. كلش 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 اشكركم على الدعم اللي وصلنا على اخر فيديو، وصلنا اكثر من 600 مشاهد على ما 600، اكثر من 600 مشاهد وصلنا على اخر فيديو، و52 مشترك. والشورت الجديد اللي نزلته حرفيا يعني وصل تقريبا اكثر من 1600 مشاهد. صارت فجأة ضرب بالمشاهدات والاشتراكات، كانت من الثلاثينات. اقول راح تصعد اليوم، اقول باكر راح تصعد اليوم، باكر، بيوم واحد مشتركين مشتركين، مرات حتى 3. وجاوبت على التعليقات، وبصراحة اكو تعليق كلش صدمني، قال لي ميلك هاي الشطرنج اريد اشتري واحد مثله. صدمت صدمة عمري، لانه هي اصلا مو مالتي، هي اذا تعرفون مال شخص اسمه رؤوف الصفار. هو بس عرفني انصدم، فقال لي هاك هاي هدية مني إلك، وحاليا محتفظ بيها تقريبا هواية صار لي. ف خلينا نلعب حجر ورقة مقص على مود لا طولت كل هواي بالمقدمة. حجر ورقة مقص، بالحكي لو كنت تلعب. okay، حلو الفكرة. okay، شو التفكير ده؟ شوي لعب دماغنا يجي للدم. يلا بعدنا بالبداية. okay، استوني اثناء ما افكر جت عندي بس 3 خطوات يمكن ينتهي. وانا كنت بلعب ولا واحد. okay صح. شوك ثاني لحظة قلت هذا راح توني راح. طيب أوه سوي شوي لا مستحيل. لا قلت لك ب3 خطوات انا لحظة، اعطيني مجال، اعطيني مجال، لازم اكو طريقة. مستحيل مستحيل لو هذا الفيديو ما ينزل. حرفيا خطوة خطوتين 3 4 5 خطوات جي. اوقف اوقف اوقف. مستحيل. فكر من للصبح. تعرف شنو هي حالتك الغلط؟ ما اعطيني صبر، ما يعني. بس انا اقول لك شنو هي حالتك الغلط. هذا تحركه اجيبه هنا، هذا شو تسوى؟ لا صح، wow. اوقف. من اول خطوة لازم. بس خلي لحظة، اكو امل؟ مستحيل ماكو امل. في امل؟ لا خلاص تحيينا الفوز. لا لا لا، انا كنت جديد. يلا يلا حتى يصير بالمونتاج شيء حلو. نكمل الفيديو، نكمل نلعب قبل هم. okay، اريد العب شيء بالدور. اقتلك على الاقل جندي، على الاقل جندي، هدية بسيطة على الله يتوفى. والله اهنيك. الصراحة game انا فكرت قلت يعني بس خاف هذا اكيد راح ينتبه، قلت هذا اكيد راح ينتبه، اكيد هيك اكيد هيك. انت قلتي راح اتدرب، لان بالتعليقات قالوا لي بس مو هيك هالدرجة يعني. بس ما تدربت، التعليقات يقولوا لي اتدرب على مود تهزم ابوك اكثر، ما تدربت. يلا. بهالفترة. العب العب العب، بس هذا اجتي هيك يعني، احييك احييك، يلا. شوف. يلا بلش. okay اصدقائي، هذا ال game الثامن من لعبة الشطرنج. طبعا اسفين قبل شوي اللي صار، فجأة حطت ال stand ما تحمل، صار قال انتوا ليش ظلوا علي بالساعات، قال خلي شوي خلق، قال خلي اوقع، كان يوقع. حاليا نسقناه محجر القص. يلا. لو نسوي الفوز حجر ورقة مقص. ليش اختارت حجر هميرة؟ المرة ما بيها رحمة، ذاك ال game تفوز ما بيها رحمة. ماكو رحمة، لا رحمة بعد اليوم لا جوار. لن تسأل الجرة مرتين. اليوم ربما سوف تسجل. كنسل الفكرة. Oh no. تشوف هذا والاثنين. حطه هنا ارجع. Thanks. يلا هدوء. Two. لا أصبر. شنو؟ عندك حركة واحدة. شلون جيشي كله متحرك؟ جيشي كله متحرك يعني أنت جيشك طن كله طن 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 طن. انت كله متصفط. مصفى مبسط على القعدة العربية. انت في هنا، هذا هنا، العب العب هذا العب هنا. العب، هسه هسه. تريم تريم. هسه اكل الطاولة. ها؟ العب الحمد لله حتى اشوفها زين. شكرا. كنت تقدر بالفيل تقتله. والله والله العظيم قلتها هي GG. يلا okay. يعني قلت هو حركه، يعني بعد عدله، بعد راحت عليك. نعم ما دا اركز بس ارجع أركز. تركيزك. تركيز اليوم ضعيف. ها؟ العب. بسرعة. راح تشوف الحركة. والله عرفتك يا. Play my turn. Okay. Okay. تسوي كاسة القلم هاي. تدخل. ما ضحي في الحصان، انا هاي نظريتي. هو شوف، الحصان يخدع، يعني مثلا لو كان هنا هنا وزير، شلون تقدر؟ واحد، اثنين، طاب طقيه. Okay. عندك خيارات. Okay. ماكسيميانوس. ربك وهي الفكرة. هم زبون كثير قاعد تحاول تفكر، تقول هذا شو راح يلعب، هذا شو راح يلعب، هذا شو راح يلعب. هلا زبون، استوى جاي الدنيا. بس حاب احكي معلومة للمتابعين قاعد يشوفونه. طبعا يعني من هاي الهدية اجت لنا، من كنا نلعب شنو احنا شنو نتوقع؟ قلنا لازم نحتفظ بالخطوتين، يعني مثلا حتى لو لعبت هيك اقدر هيك العب هيك، كنا هيك نسوي النظام. ليش انا اتذكر الذاكرة مليار جيجا بايت والدبا قاعد تلعب ويانا. لا، هدوء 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 هدوء. اسطوري. تشتت بالنا، هو متشتت. ها؟ أقول لك تشتت بالنا، هو متشتت. طيب، فيلم هندي، تفضل. جهزت لي. Play. يلا خلي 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 خلي. كيف يعني؟ شنو يعني؟ هذا واحد قلعة بالفيل. سبعة ستة، هاي انتبه، ما انتبهت عليه. ماذا قايلين؟ بس تجري، ترى فكرت المعلومة. خلي هنا ثلاث. والله اريد اعرف هل احنا متعادلين؟ ما باوع المقتولين. شنو ميت ميت؟ اذا حتى بمكان. هسه بغيت اذا اسوي حركة، المتابعين اذا راح يكشفوها او لا. عدل عدل. فكرة، خطوة، خطوتين، هذا حركة. يلا. Okay، خذ وقتك. تستريح. مفروض yep. Good. Good. العب. ما هاي السنين. What are you doing? ليه؟ كذا أنا أساسا شيء. يعني شنو تقول فيه؟ شنو الفائدة؟ تقولي شنو الفائدة؟ إيه ما أنا قلت لك حصان. دائما أقول لك لا يعني براحتك. يعني ترى الفيل أقوى من الحصان ب1000 مرة. طيب. تقول لي يعني مو ولا شيء طبيعي كأنه ماخذ خاصة بدون يهمك. شغلة excuse me أو لا. ايش دخل؟ قاعد. عبد الملك. سمعت قلت مايك. ستشوف. Okay. تفضل. Okay. يعني حركته يعني حتى القلعة تضرب الوزير يعني هذا ها؟ حتى الفيل يضرب الوزير. انت سمعت ايش قصدك؟ اي يعني شنو؟ Okay. حركتك شوية قوية. No problem, no problem, no problem. هاي الحركة العظيمة اللي راح اسوي لك اياها الآن. ما عندنا شيء هنا، ما عندنا شيء هنا. تفضل. ليش؟ واوي. واوي. واوي أبو البلاوي، واوي أبو البلاوي. ما تشوف هاي الحركات الغريبة؟ يلا. أنا أبو البلاوي من اسمي واوي. أبو البواوي، أنا أبو البواوي. أستاذ جبارة هون. خلينا نشيله من هون. كيفك؟ لا. طق البنت اللي تريده. اعطينا فرصة، اعطينا فرصة. لا. بيها. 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 يلا يلا شوفني البيها شوفني. بيها سحاب. قياس صعب بالنسبة، صعب عليك، سهل علي، سهل علي. يلا يلا هدي هدي. الشيء الوحيد هدي. ننتظر النتائج، احنا ننتظر النتائج. بطل هذا وين؟ Okay. حطه هنا. تفضل العب. سوينا بالدهن. Okay. Play. كيف كيف؟ تفضل. أعرفك. حافظ كل تحركاتك، هسه انتحار منك. اتحرك هذا هنا، عبالك راح تمشي علي. الا احكي، تجيب هذا هنا، تقتل الوزير، انتهي ال game. لا احكي، ادري بيك. من هاوي بس نص نص، انا واوي اسطوري. العب. الملك الملك بلو. عفوا. توني انتبهت. والله انا مستوى انتبهت. يعني بس حاولت انتبهت، تقريبا تأخرت شوية. أنا ما خربت كل الخطة. تفضل. ولا القلم سوي لك شوي. هذه ضربت قرار صعب. العب. شكرا، تعطي فكرة عبقرية. تفضل العب. شكرا جزيلا على الفكرة العبقرية. ها هي لعبت؟ ها okay. وانت ليش انت وترتني وترتني؟ اي والله جيلي شعور توتر. جزء نازل. بس اني اقول لك انت هسه بديت تشتغل على روحك خطأ. تفضل. شويك. okay. تقدر تلعب اليوم؟ لك يا ماما. تفضل. اخذ صوت. وين؟ لا ما اقدر اتحرك لانه ما اقدر اطلع وجهي. قلعة؟ القلعة اريد تذبح بيها ذبح للحصان. ما ادري اذبح لها حرام. بصراحة بلعب هالمرة لعب صدق زين. اي والله زين. يعني قتلت منه كل شوي. وأنا شوية بدأ أركز يعني. ما قاعد تركز، ما تركز. مو مشكلة مو مشكلة. No problem. No problem. العب. الفكرة وين كذا؟ أريده للأخير. شمالك. شمالك. كيف أحسن؟ لو بس لو عندي فيل أبيض. هدي. Play. Play. تفضل. بس لو عندي فيل أبيض. الوزير؟ أي. هنا؟ لا هنا. حركة واحدة، خطوة واحدة على يمينك. هنا؟ بالضبط. وشوف صار يعني كش ملك. يعني. تفضل العب. اي. حركة وحدة على يسارك. يلا. ومو المفروض إذا هسه صار كش ملكين اثنين على التوالي، صح؟ اي. نحسب لأن يقولون. ما راح اخليها توصل للسبعة على التوالي. بس إذا وصلت قبل يعني هاي تجيك قبل أول ما توصل. وحدة خطوة وحدة على يمينك. ثلاثة. ما قاعد تتمشى. ما فرق. خطوة واحدة على يمينك. لا. لا، عفوا، على يسارك. أربعة. وصلنا سبعة. تفضل. تعرف. لا. بالضبط. خمسة. تفضل. وجها لوجه. الله أكبر. وليش أتذكر من كانوا هنا رؤساء الوزراء كان لا، بس والله لو بدي كان ما أطقك، بس الملك ما تطقني والله. هيك يقول. العب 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 اشتد. ركز جديات، ركز أكثر. وأنا مرقص. وصلنا قلنا خمسة، صح؟ لازم على التوالي، اللي أعرفه عني لازم 7 مرات كش ملك على التوالي، مو داخل يعني اللعبة كاملة. يعني هسه صفرت. لا، مو شو اسمه؟ ما متأكدين منها، أنا اللي أعرفه 7 مرات على التوالي، أنا متأكد منها بعدين أنت. أنا اللي أعرفه 7 مرات على التوالي. بس اسمعني، أنا سجلت كم كش ملك على التوالي؟ يعني بلغ أي قطع؟ 5. 5. 1 2 3 على يمينك. عندنا 5 على التوالي، هسه بعد ماكو كش ملك فصار الصفر. أنا هذا اللي أعرفه. وبعد راح أسوي. إي يلا علو نسوي الله كريم هسه. حركة فرق block لو دقيقة. لو تشوف هذا المربع يتصفر. هذا بعد وحدة؟ نعم. خليني أتأكد إنه مخروط. لا. ها؟ هنا ولا هنا؟ إيه، نعم، على في إصبعك. يجي تمام؟ إيه، سادس. المفروض. والله. المفروض السادس ترى. انتبه، إذا ما سوى لك شيء اتحضر للهزيمة بعد مرة. والله مبلتي المفروض. تفضل. يلا ارمي. انت من بس تيجي تسوي، انا اكو حركة غلط سويتها، صفرت كش ملك. تخيل لو بس لو حاولت، انا عرفتك راح تحرك. تفضل العب. شنو هم؟ عندنا كش ملك. ها؟ عندنا كش ملك. الس هذا شنو هذا؟ هذا شنو هذا؟ قلبي قلبي. العب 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 العب. حطه. ايوه، غير كش ملك. والله العلي العظيم نسيت، والله لو من طاوع على الوزير كان GG، والله كان شنو. انت عرفت بعد حركت، انت بعد عرفتها. وتلخو طاخة، يلا العب. لو بس هيك ايه يا GG. يلا بابا. والله العظيم خاطري. نسوي شمالين. ليش شمالك؟ هو انت هنا؟ اي والله كش ملك ولا انت. انا اقول لك ليش لازم اقول إي لا. لانه خاف الخصم منتبه وما منتبه. انت قاعد تحرك ممكن ينتبه. يلا العب كش ملك. إيه. كل ما تحرك خطوة بسيطة اخاف الله اسوي اقول لو هاي يعني طلع مش طول ال game. لحظة لحظة شوية، كش ملك. يا الله. هو كش ملك طلع عندك. تفدلوتي اعتقد حركات مال كشمل هذا يمكن الثالث كشمل راح تسويه. راح اشبعك كش ملك. كلش اتوتر كل ما احرك حركة. شنو هالخطأ الفاضح اللي سويته؟ تسحب الملك على القلعة، كش ملك. أقاوم. كم كش ملك سويت لك؟ أربعة. ثلاث. أربعة. أربعة. واحد، اثنين، ما أتذكر حركات بس أربعة. كش ملك خمسة. أمسك. 0 مفروض. لا، ما لازم يوصل. okay. ها، تشوف الوزير رئيس الوزراء هاي تقدمه الأقوى قيراج. قيراج؟ أي. يعني نعم. بالضبط. شملك واحد. خليها. تفضل. حسب الاختبارات الجمهورية تقول القلعة حركها خطوتين لقدام. يعني على الجندي؟ بالضبط. ايش سويت؟ شنو؟ تقدر تقتل القلعة. يا قلعة. هاي انت ما كنت هنا؟ لا كنت؟ اي قلت الزم القلعة، خرب عليك ال game يا جيوارا. بالي كله كان على وزير؟ على الوزير. لا، ما فكرت بهذا. لا ما كلش كنت مركز على الوزير. ايش ملك؟ كل ما احرك خطوة GG. 2. شو اللقطة حلوة. اطق لها صورة حلوة الفيديو. طق. خليني اطق لها صورة اسويها. من الفيديو على الطبيعة. والله صورة صراحة حلوة. وزير اسود الصف. العب. صورة والله ذكرى. العب تهكين العب. انت ايدك طويلة، ما تقدر تنوش هذا هنا. هذا؟ ايش تسوي له؟ إيه. ليش دمرت روحك؟ ليش تجرح شباب انت عندك هيك؟ شكرا شكرا، كنت تقدر تقتل الوزير. قلت هاي بنتي. يلا. قلت اذا قلت له استسلم. والله العظيم بابا ترى انت اقوى مني. العب بابا، هذا ال game طول وما جاي اليوم يا عدله. ما حد يرضى يخسر. ايش راح تقتل القلعة وجهي؟ صح، أخاف لا يطلع الوجه مالتي دورة الراس. بس خليني قبل أفكر 100 مرة أرد. تشوف القلعة؟ اليمنى مالتي يسرى مالتك صح؟ حطها وين الحصان يقدر يقتله. يعني حط القلعة هنا؟ صح. هنا؟ خلي دقيقة، خلي أفكر سريع. المفروض هنا؟ بالضبط. 1. حتى ما تقدر تنتبه هناك. بس شكرا. ما تقدر حتى انك تقتل الوزير. ما تقدر. انت العب ديك شوي، ايش بيك؟ مجيت شلون؟ العب. حرك هذا اللي ورا خطوة. تشمل مرتين. اي مو خوش مكان قاعد هنا. يصير بعد طخيته. لا مو انا بعد ما رافع ايدي. مو ما يصير تبعك هيك سويت؟ لا ما هو هنا انا. لا القلعة البارحة منو هيك سوى؟ حط. شنو قوي اغلس؟ لعد ليش لعد بس ما هديت انا بعد دا اسوي هيك بعد. لعد ليش البارحة من هيك سويت؟ لا انا ما هديته، انا بعدني دا احرك دا اخلي هذا انا. انا شنو؟ انا كيف سويت؟ انا البارحة، لا البارحة قبل كم يوم، من سويت هيجي داري اعرف شو ما خليتني. إيه هسه شلون انا اخليه وانت القلعة قبالي؟ ايش اسوي؟ هم علي حسب القوانين. رجعها. انت ليش دخلنا. لا اصلا انت طخيته وكملت نفس ما كملت. والله كملت. بعد انا. قبل كم يوم، قبل 4 مدري 5 ايام، بعدين تسوي، لا تسوي، ظليت هيجي. لا، انت ذيك المرة هديته وبعد. لا، انا سويت، ظليت هيجي. يلا okay، خلي قانون لعب جديد. شو وقت ما تشيله تحطه، خلاص. شو كنت مع ما يطخ هيجي. تمام. بس. يلا العب. بس ماكو ام الفائدة، ماكو. وين الوزير مالتك كان؟ صدق؟ والله وين امه؟ يعني باوع، بس قبل دقيقة، قبل المشهد هذا كان هنا وهذا كان هنا. يمكن نسوي لك شي كش ملك وراها من فرحت. وراها مثلا ايش سوى؟ قلت لك كش ملك. حركت هذا. صحيح. وراها انت ايش حركت؟ حركت الوزير. الوزير وين حركته؟ حركته حتى وين حركته؟ لا، الملك لا، اجيبه احطه من هنا، احطه هنا. وهذا كان من هاي السالفة من سويت لك وزير. هنا كان لو هنا الوزير؟ كان من البداية هنا، لا، مو من البداية كان. يعني هو كان هنا؟ كان قبل لا اقتل هذا الملكة. ترى انا اضعف منك، المعلومة، انا اضعف منك. يلا هسه العب، هسه شنو؟ العب. هسه عندي دورك. اه صح، ترى المفروض تعرف شو تسوي انت؟ كان عليك لا تستنى تنطيني نصائح. المفروض شنو كنت تسوي؟ بس والله عاشت ايدك. يعني بصراحة كان عليك تحرك هذا اللي لا، اول شيء. انت الخطة الوحيدة ما حركت كل شيء. هذا ليش هذا ما كتبته؟ ما كتبته. ما دا اقدر اقتلك، كان عنده باعلي من البداية، بس ما دا تصير فرصة حتى. اي، وما قاعد اتحرك هذا، ما قاعد اتحركه يعني. يلا عاشت ايدك. بصراحة يعني اول بخمس كم خطوة، بصراحة انا تعبت بهذا ال game. يلا يعني خلي نتصافح وودع جماعتك وبعد كافي. دقيقة، ثواني، انا قلت لكم حطوا like واشترك بداية الفيديو. okay شباب، وصلنا لنهاية الفيديو، اتمنى عجبكم، اذا عجبكم حطوا like واشتركوا بالقناة اذا ما كنتم مشتركين، وصلونا ل 100 مشترك باسرع وقت ممكن. ومع تحياتي جيفارا، وبس، مع السلامة.